لاحظنا مؤخرا باللي بزاف د الناس ولاو كيديروا محتوى اجنبي، والجواب سهل، هو ان ال RPM كيكون طالع بزاف. بغيتي حتى انت تتعلم دير محتوى اجنبي بالذكاء الاصطناعي؟ اجي نوريك الحل. اول حاجة كديرها، كتدخل Gemini، كتكتب له اعطيني prompt باش ننشئ صوره، كتكتب الشخصيه، انا درت اسد في مكان مثل فيلا يرتدي ملابس انيقه مع خلفية مكتوب فيها. انت دير الشخصية اللي بغيتي، الخلفية الا بغيتي دير شي لوغو ديالك، ودير له الاطار 9 على 16 الا بغيتي تخدم على فيسبوك. بغيتي تخدم على تيك توك كدير الاطار ديال تيك توك، بغيتي تخدم على انستغرام كدير الاطار ديال انستغرام، وكذلك يوتيوب. من بعد فاش كيعطيك ال prompt كتكوبيه، هذا هو ال prompt اللي عطانا، كتكوبيه وكتصيفطو له هو النيت ل Gemini، كتصيفطو له كيعطيك داكشي اللي شرحتي له، اسد يرتدي ملابس انيقه في فيلا مع خلفية مكتوب فيها داكشي اللي بغيتي انت يكون مكتوب فيها، وكدير له الاطار هو 9 على 16. من بعد فاش كيعطينا التصويره غادي تقول له عطيني prompt لاسد بغيتو يهضر ويقول شي تحفيز باللغة الانجليزية والمشهد يكون فيه 8 ديال الثواني. هذا هو ال prompt اللي عطانا، غادي نكوبيو هذا ال prompt زائد شنو يقول. هذا هو ال prompt زائد شنو يقول، هادشي اللي غادي يقول. خلي لي في التعليق كلمة مهتم، غادي نخلي لك ال lien ديال هاد ال site. غادي تدخل له، كليكي على create with Flow. هاد ال site هذا كيعطيك على كل ايميل جوج فيديوهات في النهار، وراني وريتكم في الفيديوهات الاولى كيفاش ديروا بزاف ديال الايميلات وهميين. رجعوا للفيديوهات اللي قبل، راه كاين الطريقة كيفاش دير ايميلات وهميين. من بعد فاش غادي تسجل بالايميل ديالك غادي تعطيك هاد النافذه، غادي تكليكي على new project، كليكي على فيديو، اختار هنا video frame 9 على 16، كليكي على start، كليكي على هاد الزائد باش تحط التصويره اللي عطاك Gemini. من بعد فاش تحط التصويره غادي تكوبي هذاك ال prompt اللي عطاك، ترجع للموقع، دير coller، وغادي تسنى من بعد ما يتجينيرا، وهذه هي النتيجه. Success is not for the lazy. It belongs to those who roar with action. وهكا غادي تخدم بزاف ديال الفيديوهات فيهم التحفيز ولا الاخبار ولا اختار انت المحتوى اللي غادي يعجبك. وكنصحكم قبل ما يكون الفيديو بالذكاء الاصطناعي واحد 5 ثواني ولا 2 ثواني، 3 ثواني يبان الوجه ديالكم ولا شي فيديو عندكم في التليفون، باش كيعرف الفيسبوك ولا تيك توك ولا انستغرام ولا يوتيوب باللي هذا المحتوى اصلي وديال انسان ماشي روبو. وهذا ما كان في هذا الفيديو، وما تنساش دير save الفيديو الا كنتي زربان باش ترجع له. تشاو.